السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome my dears grade 2 in language schools. Math is fun with شيماء سعيد. وكالعادة قبل ما نبدأ فيديو النهاردة اوعوا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان توصلكوا إشعارات بجميع دروس الترم التاني أول بأول وكمان المراجعات. لو انت أول مرة تشوفني النهاردة هتضغط حالا على الاشتراك، هتلاقي جنبه الجرس على طول وانت بتضغط عليه اختار الكل علشان يكون الاشتراك بتاعك فعلي. وعشان ما اطولش عليكم يلا بينا نشوف فيديو النهارده المهم جدا والمنتظر بيتكلم عن ايه. Today we will have arrays, lesson 78 and lesson 79. Let's start with lesson 78. Our key vocabulary today هنبدأ بليسون 78 وليسون 78 بيتكلم عن الاريز اللي هي المصفوفات. ناس كتير قوي كتبت لي في الكومنتس عايزين درس الاري، امتى درس الاري؟ النهارده ان شاء الله هشرح لكم ليسون 78 وليسون 79 لان هما مرتبطين ببعض. موضوع الاريز مش صعب ابدا، ده سهل جدا. مش معناه ان الولاد هياخدوا التيبل الترم ده وهيحفظوا جدول الضرب، لا خالص. هو بيمهد للاولاد يعني ايه مفهوم الضرب ومفهوم الجمع المتكرر. فهنبدأ النهارده في اول حلقة لينا مع الاريز بالكي فوكابولري زي ما تعودنا. واللي بيشوفني لأول مرة رابط قائمة تشغيل الترم التاني هسيبه في الديسكريبشن في الوصف أسفل الفيديو، تقدر تدخل عليه وتشوف كل الدروس اللي فاتت. كمان بحط دايما تحت كل فيديو رابط الدرس السابق ورابط الدرس التالي علشان تقدروا تنتقلوا بين الفيديوهات بسهولة. أول مصطلح معانا النهاردة array اللي هي مصفوفة، column عمود، row صف. يبقى أنا معايا array مصفوفة، column عمود، row صف. We have been learning about different patterns in math. Today, I have a new kind of pattern to share with you. It is called an array. Say that with me. Arrays, arrays, arrays. arrays يعني مصفوفات. طبعا العبارة دي معناها ايه؟ للناس اللي طلبت مني ان انا ترجم دايما، العبارة دي معناها ان احنا درسنا انماط مختلفة من الاعداد في الماث، وطبعا درس الباترنز والرولز تقدروا ترجعوا للدروس دي عن طريق قائمة التشغيل، وكمان رابط الدرس السابق. بيقول today النهاردة I have a new kind of pattern. النهاردة هنتعلم نوع جديد من الأنماط، ورددوا معايا كلمة array اللي هي مصفوفة أو arrays اللي هي مصفوفات. I'm going to show you two pictures. One is an array and one is not. Look at the both pictures and then you talk with your shoulder partner about what you can notice. طبعا هنا بيقول له أنا هوري لك دلوقتي صورتين، واحدة فيهم هتعتبر مصفوفة والتانية مش هنعتبرها مصفوفة. بص للصورتين دول وبعد كده حاول ان انت تتحدث لزميلك المجاور ليك، وطبعا دي استراتيجية working partners اللي هي التعلم بالأقران. هيبدأوا هما الاتنين يتكلموا مع بعض و share their thoughts يعني يشاركوا أفكارهم ويكتبوا النوتس بتاعتهم اللي هي الملاحظات اللي لاحظوها على التو pictures. Look at this. Look at pictures. The first picture and the second picture. After 1 minute of partner talk and ask a few students to share their ideas. يعني طبعا المفروض لو التيتشر في الكلاس هيبدأ يديهم مساحة ان هم يفكروا لدقيقة وبعد كده يختار الطلبة اللي بيشاركوا افكارهم، يسمع لهم كويس جدا وبعد كده يقول لهم ايه. طبعا انا بسمع للطلبة اللي قاعدين وبيشاهدوا، اكيد ركزتوا في الصورتين كويس جدا. You notice a lot. Both pictures have X. يعني الصورتين فيهم X بتكررها كتير كده. And they both have 4 in the top row. 1 2 3 4 X's. 1 2 3 4 X.
في 4x's في الصف الأولاني، في 4x's هنا في الصف الأولاني. But only one of the picture has objects arranged in rows and columns. يعني في صورة واحدة بس موجود فيها الإكس دي مرتبة بشكل منظم في الصفوف وفي الأعمدة. لكن الصورة التانية مش بانتظام، في فراغ موجود هنا وفي فراغ موجود هنا، في أماكن خالية في الصورة التانية، لكن الصورة الأولى كانت منتظمة تماما ومفيش أي أماكن فارغة. فبنقول but only one of the pictures have object arranged in row and columns with no gaps and columns. That one is the array, the other is just a picture. It's almost have complete row and column but there are missing x. يعني موجود هنا الأعمدة كاملة وصفوف كاملة، لكن في الصورة التانية كان في بعض الفراغات والأماكن الخالية ما كانتش بشكل كامل كل الأعمدة وكل الصفوف، فبالتالي الصورة المكتملة والمنظمة دي هي اللي نقدر نطلق عليها array اللي هي مصفوفة. Let's look at more pictures. If you think the picture show an array, stand up. Squat down يعني ابقى جالسا لو انت لقيت ان البيكتشر دي مش بتمثل array. Now teacher do ده اللي هيعمله teacher دلوقتي. Show the array, non-array posters. For each array poster ask what make it an array. تبدأ تعرض مجموعة من الصور وتسألهم ايه اللي خلى دي array وايه اللي خلى التانية non-array poster. Ask how it could be made an array وازاي ممكن نخليها array. الشرط الأساسي اللي يخليني أقول إن الصورة دي بتمثل array مصفوفة. الشرط الأساسي يا جماعة ببساطة اللي تعرفوه لأولادكم إن لازم تكون عندي مجموعة من الصفوف والأعمدة المنتظمة اللي هي columns وrows. يعني لو قلنا إن أول صف عندي فيه 4 stars أو 5 stars زي الشكل اللي قدامي ده، في عندي أول row عندنا it has 1 2 3 4 5 stars. Each row should be 5 stars. كل صف بعد كده المفروض يكون فيه 5 stars. طيب لو قلنا إن first column عندنا فيه 3 stars. So each column should be 3 stars. لازم كل الأعمدة يكون فيها 3 زي ما كان العمود الأولاني فيه 3. الصف الأولاني فيه 5 يبقى لازم كل الصفوف يكون فيها 5. ساعتها بقول عليها إن هي array مصفوفة. لكن لو كانت بالشكل اللي قدامي ده أول رو عندنا فيه 5 stars والرو التاني فيه 3 بس، طيب ده معناه إن الصف التاني مش موجود فيه نفس عدد الستارز اللي موجودة في الرو الأولاني، يبقى ده ما ينفعش نقول عليها array. It is non-array poster. So if you think the picture shows an array, stand up. In this picture they will stand up, but in that picture they will squat down. يعني they will squat down يعني هيفضلوا جالسين زي ما هما لأن دي ما تعتبرش array. But in this picture they will stand up, and in that picture they will stand up لأن الصور دي بتمثل arrays اللي هي صفوف. طبعا في الصور اللي هيلاقي فيها array مصفوفة هيبدأ يقف. الصور اللي هيلاقي إن هي لا تمثل مصفوفة هيفضلوا جالسين في مقاعدهم زي ما هم، ودي بتعتبر لعبة وبتعتبر استراتيجية وبتعتبر how to teach math with fun. Now you will practice building arrays. I will give you a set of paper squares. You may draw picture and write number of your squares. Then arrange your squares into an array. Remember that arrays have rows and columns with 1 gaps. Rows and columns. Your array can be horizontal or vertical. Try different things. Have fun. الكلام الجميل ده معناه ايه؟ بيقول له دلوقتي انا هديلك مجموعة من المربعات بالشكل ده وليكن 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.
وهيبدأ يطلب منهم إن هم draw pictures and write numbers on your squares. ممكن يكتبوا أرقام، ممكن يرسموا صور ويرتبوا السكويرز دي into an array، يعني يرتبوها بشكل مصفوفة. وبعد كده remember that arrays have rows and columns. خليك فاكر دايما إن الarrays دي لازم يكون فيها rows صفوف، columns أعمدة. وبعد كده hand out sets of squares to each student. Observe students as they work after approximately 10 minutes. المفروض ان التيتشر هيديهم الورق ده ويخليهم يشتغلوا ويرسموا المصفوفات ويفضل يتابع فيهم ويديهم مهلة تقريبا 10 دقايق. طبعا الولاد في نشاط زي ده بيكونوا مستمتعين جدا. هو هياخد المربعات اللي هي مقصوصة دي ويبدأ يرسم في كل مربع الأراي الخاصة بيه اللي من اقتراحه هو، سواء كانت أي شيء قرر إن هو يرسمه في صورة صفوف وأعمدة، وبعد كده يرصهم بالشكل ده جنب بعض لأن لسه النشاط مخلصش. هيقول له في الستودنت بوك نفس الكتابة ونفس الشكل ده، هيقول له glue your favorite array that you made today onto this page. يعني حاول ان انت تقوم بلصق الاري المصفوفة المفضلة اللي انت عملتها النهاردة في الجزء ده. طبعا لو كانت المصفوفة المفضلة للطالب هي stars، رسم stars وعمل عندي كام كولم؟ 1 2 3 columns. عمل عندي كام رو؟ 1 2 3 rows. عمل كام كولم؟ 1 2 3 columns. طيب في طالب تاني رسم triangles اللي هي mathematical shapes، أشكال هندسية، والتراينجلز دول كانوا in 2 rows في صفين and 2 columns. في مثلا رسموا emotions كده 2 columns and 3 rows. طبعا ايا كانت الطريقه اللي هو عبر بيها ورسم بيها وكان الاري المفضل بالنسبه له، بنخليهم يكتبوه في الجزء ده من الكتاب او يقصوه من المربعات اللي هي كانوا بيرسموا عليها الاريز ويبدأوا ياخدوا الجلو بتاعهم ويلزقوا في الجزء ده من الكتاب. دي كانت نهاية الليسون 78، ولكن الفيديو لسه مكمل مع 79. محدش يقفل الفيديو لأن الليسون 79 مهم جدا جدا ومرتبط بدرس الاريز. بنيجي للجزء المهم من الليسون اللي بيقول لي فيه الريفليكشن الخاص بالطالب. ريفليكشن يعني التأمل، يعني الطالب طلع من الدرس ده بإيه؟ Reflect in your learning. Why might it be important to know about array? How might we use arrays? Write or draw your thoughts and ideas. يعني بيساعدني هنا ان انا اوجه الطلبة ازاي ممكن يكتبوا الجزء الخاص بالتأمل عن طريق تفكيرهم في الاسئلة دي. بيقول ايه؟ Why might it be important to know about the arrays؟ يعني ليه مهم ان احنا نعرف عن المصفوفات وازاي ممكن نستخدم المصفوفات. وحاول تعبر عن اجابتك عن الاسئلة دي يا اما بالرسم يا اما بعبارة انت طلعت بيها من الدرس ده. طبعا arrays help me to do main operations like addition and multiplication. دي واحدة من الأهمية الخاصة بالarrays اللي هي المصفوفات، إن هي بتساعدني إن أنا أقوم بعمليات أساسية في الماثematics like addition and multiplication زي عملية الجمع وزي عملية الضرب، وده طبعا هناخده بالتفصيل في lesson 79 اللي هبدأ فيه دلوقتي حالا. Now with lesson 79, our key vocabulary: array مصفوفة، column عمود، horizontal أفقي، repeated addition جمع متكرر، row صف، vertical رأسي. مهم جدا الكي فوكابلري دي ان احنا نعرضها على الولاد ونتأكد ان هم فاهمينها كويس جدا. واللي بيشوفني لأول مرة انا بنصحكم بحاجة اسمها الوورد وول اللي هي جدارية الكلمات. دي ممكن نعملها في البيت لو كنتوا اولياء امور ومتابعيني او حتى تيتشرز لسه مستجدين
وبتدوروا على أفكار تغيروا بيها بيئة الصف وتكون تساعدكم كتيتشنج ايدز inside class. في عندكم الورد وول دي تقدروا تعملوا لوحة وتسموها الورد وول، وكل فوكابلريز جديدة ياخدوها الولاد تكتبوها على كاردز بطاقات سواء كانت ملونة أو عادية من ورق الA4 الأبيض، حتى هتكتبوها بأقلام ماركر، هتكتبوها بألوان، هتصمموها بالفوم اللي يعجبكم واللي يشد انتباه الطلاب بتوعكم. أهم شيء إن كل لسن يكون ليه الفوكابلريز معروفة عند الطلاب ومحددة وعند حضرتك كمان عشان تقدر تأكد عليها باستمرار مع الطلبة بتوعك. Look at this picture. This is an example of an arrays. How many smiley faces do you have all together? Show me in your hand. أنا بقول لكم ده مثال على arrays وبسألكم يا ترى أنت شايف كام smiley face؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. Excellent. So we have 8 all together. We have 8 all together. When you add them, do you count each time? طيب أنا دلوقتي عملت إيه؟ عملت لهم count وعديت واحد واحد من السمايلي فيسز دي. لكن لو أنا عندي عدد كبير جدا من السمايلي فيسز inside one paper أو picture، يا ترى هفضل أعد بالشكل ده واحدة واحدة ولا في طريقة تساعدني ومرتبطة بالarrays؟ تعالوا نشوف. براجع معاكم الarrays، الجزء اللي أنا لسه شرحاه إن ده اسمه row وده اسمه row، لكن ده اسمه column. column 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 ده عمود، لكن ده row صف. This is row and that is column. Remember that we have columns that are horizontal or go across from right to left. We also have columns that are vertical and go up and down. Let's count. طبعا columns go up and down والrows go from right to left or left to right. Look at this picture. This is the first row and that is the second row. So we can express as 4 plus 4, which is 8. We have one row with 4 faces. We have a second row with 4 faces, which is 4 plus 4, 8. What is 4 plus 4? Do you remember double of number? Well done. Double of number 4. 4 plus 4 equals 8. That is repeated addition. We add 4 faces 2 times to solve how many faces were in the array. يعني الكلام ده بيقولك ايه؟ بيقولك احنا هنا عملنا جمع متكرر لان احنا جمعنا الفور على نفسها مرتين. جمعنا الفور على نفسها مرتين وبالتالي احنا بنمثل هنا مصفوفة، والمصفوفة دي بتعلمني وبتساعدني في عملية الجمع المتكرر. فبدل ما انا افضل اعد واحد واحد من السمايلي فيسز، انا خدت عدد السمايلي فيسز اللي في صف واحد وجمعتهم على نفسهم مرتين. طب يا ترى في طريقة تانية؟ أيوة طبعا. There is another way we can solve this. We can count using the columns. Draw and count as you explain. طبعا المرة الأولانية وفي الشريحة اللي قبل دي على طول احنا استخدمنا الروز اللي هي الصفوف، ولكن هنا ممكن نستخدم الكولمز اللي هي الأعمدة. نعمل عليها كده الشكل البيضاوي ده اللي بيعلم لي الأعمدة اللي موجودة عندي، فهلاقي كل عمود فيه 2 smiley faces. 2 plus 2 plus 2 plus 2 which is excellent 8. The same answer. So we can add 2 to itself 4 times or add 4 to itself 2 times.
ممكن نجمع ال 2 على نفسها 4 مرات بعدد الكولمز بعدد الأعمدة، أو ممكن نجمع ال 4 على نفسها مرتين اللي هي بعدد الصفوف. النتيجة هتطلع واحدة زي ما هي. It is an array because it is a group of objects arranged in rows and columns. Open your mathematics student book to page lesson 79 to apply. طبعا هنا هنبدأ نفتح كتاب المدرسة. ده الشكل اللي بيبقى موجود في كتاب المدرسة. وبالمناسبة الناس اللي سألتني وبتكتب لي في الكومنتس يا ريت تشرحي من كتاب المدرسة عشان نستفيد. يا جماعة فيديوهاتي من أول المنهج الترم الأول كل الفيديوهات ومنهج الترم الثاني إلى الآن كل شرح كتاب مدرسة ودليل معلم، ما بستخدمش أي كتاب تاني في الشرح، وبالتالي هتلاقوا إجابات لجميع صفحات الكتاب المدرسي سواء كان ترم أول أو ترم تاني لحد الفيديو اللي أنا شغالة فيه دلوقتي، وكمان باقي فيديوهات الترم أنا هكمل معاكم لنهاية الترم بإذن الله إن شاء الله. فما تقلقوش أبدا، كل الشرح ده من كتاب المدرسة ومن دليل المعلم، ودي نفسها كده سكرين شوت لصفحة كتاب المدرسة في الليسون 79 موجود بنفس الشكل كده. Count the row and write the addition equation, then count the column and write the addition equation. طيب هنا بيقول لي ايه؟ بيقول لي عد الصفوف واكتب لي فيه موجود عندي كام صف وكام عمود، وبعد كده اكتب عملية الجمع المتكرر لكل حالة من الحالتين دول سواء كانت في الصفوف أو في الأعمدة. Here we have two rows يعني احنا معانا صفين. And we have 1 2 3 4 5 columns. التو روز اللي موجودين عندنا هنا اللي هم الصفين امثلهم ازاي بايكويجن؟ ايه هي عملية الاديشن اللي موجودة هنا؟ كل صف فيه كام؟ 1 2 3 4 5. So we can write 5 plus 5 which is 10. طيب الكولمز الموجودين عندنا هنا كام؟ دول 5 columns. طيب كل عمود فيهم موجود فيه كام سكوير؟ موجود فيه 2 squares. So we can add 2 to itself 5 times. نقدر نجمع ال 2 على نفسها 5 مرات. 1 2 3 4 5 times 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 which is 10. The second question, we have 2 rows معانا صفين and 3 columns. 1 2 3 عندنا صفين وثلاث أعمدة. طيب الصفين كل صف فيهم كان موجود فيه كام من الفيشز؟ 1 2 3. So 3 plus 3 equals 6. Or we can say 3 columns, each column 2 fishes. طبعا كل عمود فيه 2 سمكة، يبقى نجمع 2 زائد 2 زائد 2 يديني 6 اللي هي 2 plus 2 plus 2 equals 6. We are going to practice writing repeated addition equation to solve how many objects are in each array. Notice that the first array is a 10 frame. There are 2 rows, so 2 is written after row. There are 5 columns, so 5 is written after columns. We can create repeated addition equation by adding the rows by adding the columns. If I add the columns, I can write 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 equals 10. If I add the rows, I can write 5 plus 5 equals 10. Both answers are correct. Raise your hand if you have questions about the directions. طبعا تقدروا تكتبوا لي في الكومنت أي أسئلة مرتبطة بالفيديو، أي أسئلة مرتبطة بالدرس، اكتبوا لي في الكومنتس في التعليقات أسفل الفيديو ده الجزء الفلاني أنا مش فاهمه كويس، طيب الأسئلة تبقى إزاي؟ طبعا بطمنكم إن الفيديو اللي هينزل بكرة بإذن الله على القناة هيكون lesson 80 اللي هو نهاية الشابتر 2، وكمان فيديو مراجعة على الوحدة التانية بإذن الله تعالى. إن شاء الله ربنا يبارك في الوقت وأقدر أنجز الاتنين وأرفعهم بكرة على القناة، فيديو الليسون 80 اللي هو نهاية شابتر 2 وكمان مراجعة الشابتر كله والأسئلة اللي ممكن تيجي وطريقة الأسئلة
وكلها برضو مرتبطة بأفكار كتاب المدرسة ودليل المعلم. مش بجيب من كتب خارجية أبدا، أنا ببدأ أطبق على الأفكار اللي جت في كتاب المدرسة وبجيب من عندي. فتابعوا كويس جدا القناة بتفعيل الجرس واختيار الكل عشان يوصلكوا إشعارات بأي فيديو بينزل أول بأول. ونكمل مع كتاب المدرسة. موجودة عندي set of flowers، مجموعة من الورد. تعالوا نشوف في كام رو عندنا هنا، كام صف. 2 rows, so write 2 in rows. We can add 1 2 3 4 5 6 6 to itself 2 times، يعني نجمع 6 على نفسها مرتين. عندنا كام عمود؟ 1 2 3 4 5 6، so write 6 in columns. The addition equation here is 6 plus 6 equals 12, but the addition equation here is 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 equals 12, which is adding 2 to itself 6 times. يعني بنضيف ال 2 على نفسها 6 مرات، لأن كل عمود عندي موجود فيه 2 من الفلاورز. عندي كم عمود؟ عندي 6 من الcolumns. Each column has 2 flowers, so add 2 to itself 6 times. Okay, those scans, the number of rows 2, the number of columns 4. So we can write the addition equation as 4 plus 4 equals 8, or we can say 2 plus 2 plus 2 plus 2 4 times، يعني نجمع ال 2 على نفسها 4 مرات، لأن أنا عندي 4 من الcolumns، 4 من الأعمدة. Each column has 2 cans، يعني كل عمود فيه 2 من الكانز. So 2 plus 2 plus 2 plus 2 equals 8. Our last picture about poles, we have 2 columns، يعني عندنا عمودين. We have 4 rows. Each column has 4 poles. So write 4 in rows and 2 in columns. We can add 2 to itself 4 times, or we can add 4 to itself 2 times. This is the end of the lesson. وصلنا لنهاية الدرس. Reflect on your learning. Where have you seen arrays in the real world? Write about or draw your ideas. السؤال هنا بيقول له تأمل كده في حياتك، انت شفت الاريز دي اللي هي المصفوفات موجودة في ايه؟ في اي حاجة في الحياة، في البيت، في المدرسة، في الشارع، في النادي، في قصر الثقافة اللي انت بتروحه، في اي مكان انت بتذهب اليه. يا ترى شفت الاريز دي موجودة في ايه؟ تقدر تكتب وتقولي لو انت عارف. لو انت ما عندكش لسه، عشان grade 2 صغننين وما عندناش حصيلة لغوية كبيرة قوي من الانجليش نقدر نصيغ بيها العبارات بشكل كبير، فاحنا ممكن نسيبه يعبر بالرسم. في مجموعة من الستودنتس رسموا box of eggs، يعني صندوق كده جواه بيض. طبعا كلنا عارفين ان كرتونة البيض دي خير مثال للاريز اللي هي المصفوفات. كمان مجموعة تانية فكروا في الكيتشن، المطبخ، ولقوا ان في حاجات كتير inside kitchen like arrays، زي الكب كيك مثلا احنا بنعمله في الصواني اللي هي بتبقى على شكل arrays، زي الايس بوكسز اللي هي مكعبات التلج والقالب الخاص بيها، ده شكل arrays. طبعا الاكس اتكلمنا عنها. ممكن في المقلمة بتاعته او في الباج بتاعت المدرسة يلاقي جواها الكالرز او الكرينز، الالوان المية دي بتبقى الباليتة بتاعتها مصممة على شكل arrays صفين كده. ممكن الكيوبز اللي عنده المكعبات كلها بتبقى المكعبات كلها بيبقى الوجه بتاعها كده مرسوم فيه نتوءات بتبقى على شكل arrays. ممكن الميك اب بتاع ماما يكون فيه دواير بالشكل ده كلها arrays. ايا كان الحاجة اللي هو بيحاول يكتشفها. الديسك inside class بيبقى الديسك اللي هم قاعدين عليه مرتب في الاريز على شكل arrays. كل الكلام ده صحيح، نستقبل منهم سواء هم رسموا سواء هم عبروا بالكلام او بالرسم، وابدأ افلتر كل الافكار بتاعتهم واصيغها في النهاية بالشكل اللي هم يستوعبوه. درس الاريز درس بسيط جدا وفي نفس الوقت مهم جدا، لانه بيأسسني لسنة تالتة بإذن الله لما الولاد يبدأوا يدرسوا التايمز تيبل اللي هو جدول الضرب.
فبيكون هو اوريدي عنده الاستعداد لأن هو خد مفهوم عملية الضرب عن طريق الجمع المتكرر من خلال درس الاريز. قدر يعرف ان الصفوف دي بتمثل لي عملية جمع متكرر. جمع متكرر يعني مش محتاج لما يكون عندي حاجة متكررة ان انا اقعد اعد واحد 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 لحد ما اوصل للعدد الكلي. لا، انا ممكن اخد صف صف او عمود عمود واجمع الاشياء اللي موجودة في الصف ده على عدد الصفوف مع بعضها، اقدر اوصل للمجموع الكلي للشكل. دي كانت نهاية حلقتنا النهاردة. اتمنى تكون الحلقة عجبتكم، وان شاء الله مستنية تعليقاتكم، وانتظروني في الليسون 80 نهاية شابتر 2 بكرة بإذن الله، ومراجعة الوحدة التانية. أشوفكم على خير الفيديو الجاي. لو انتوا أول مرة تشوفوني وما اشتركتوش، ما تحرمونيش من اللايك والكومنت والشير والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.